بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم في فيديو جديد. احنا النهارده هنتكلم عن عطل في رينو لوجان 2022. ايه هو العطل ده؟ العطل ده هو حصل معايا مرتين، فانا حبيت اقول لك المشكله بتكون فين، وعشان تروح تعملها لو العربيه فصلت منك تعمل ايه علشان تشغلها لغاية ما تروح لأقرب مركز صيانة، او لو انت لسه في التوكيل تروح التوكيل. طيب انا هوريك العطل في الفيديو وبعد كده هقول لك هنعمل ايه. العطل ده هو بيبقى عبارة عن مشكلة في بوابة الهواء. لما بيظهر عندك ان الغيارات بتتحول للشرط والعربية تفصل منك فجأة، كده معناه ان الكنترول بتاع العربية سجل عطل في العربية. فانا اللي حصل معايا لما جيت رحت التوكيل ووديتها قالوا لي ده عطل في بوابة الهواء، وبوابة الهواء هم ساعتها نظفوها، ولما نظفوها الحمد لله ما حصلش معايا العطل، مع انهم قالوا لي لو العطل حصل معاك تاني انت هتجينا علشان نغلق البوابة. فهو العطل ما حصلش، بس لما حصل تاني نفس العطل، العربية كانت مسجلة كانت مسجلة مس فاير. فهم قالوا لي ان المشكلة كلها سواء كانت في البوابة او في المس فاير. بعد كده مشكلة ان البنزين مش نظيف. لما البنزين مش نظيف، والعربيات طبعا الفرنساوي دي عربيات حساسة، فلما البنزين بيبقى مش نظيف بيحصل عطل. العطل بيخلي العربية تقف، فهي العربية لما بتقف خالص دي مشكلة كبيرة جدا، لان انت بتبقى ماشي كده تلاقي العربية فصلت منك فجأة في نص الطريق. فانت حاول بقدر الامكان تبقى ايدك في العربية. البوابة طبعا تتنظف باستمرار، البوجيهات خلي بالك منها، لان في المرة التانية في المس فاير كانت البوجيهات عليها كربون، فالكربون فالعربية كانت محتاجة ان هي البوجيهات تتفك وتتنضف. هم فكوها في تاني مرة لما حصل العطل. انا كنت فاكر ان دي بوابة تاني، كنت رايح عشان يغيروها، لقيت ان الموضوع لقيت العربية مش مسجلة بوابة خالص، ده مسجلة مس فاير. فساعتها العربية نضفنا البوجيهات والعربية اشتغلت. طيب اللي عاوز اقول لك عليه ان في المرة الاولى لما كانت مسجلة بوابة كانت العربية بتفصل، بس لما بترجع تجيب الغيارات العربية بتفصل خالص. فطبعا العربية لما بتفصل وانت ماشي على السقف في الطريق بتلاقي الغيارات فكت، الفتيس بيفك. لو العربية على الدي بتبص تلاقيها ماشية كأنها على الان لغاية ما تركن على جنب. بترجع تجيب بعد كده الغيارات، بتجيب طبعا البي لما بتقف، ده لما تكون مسجلة بوابة بتجيب البي تفصل الكونتاكت وتجيب، وبعد كده تفتح تاني تجيب البي وتدور بتدور معاك. بس لو انت ما رحتش شفت مشكلة البوابة العطل ده هيتكرر معاك تاني كذا مرة، فلازم تروح البوابة عشان تتنظف او تتغير. شوف ايا كان لو هو مركز الصيانة او التوكيل هيقول لك عليها. دي بالنسبة للمرة الاولى. المرة التانية بقى لما العربية كانت مسجلة مس فاير، العربية لما فصلت ما دارتش تاني. ففي المرة التانية لما العربية كانت مسجلة مس فاير العربية كانت فصلت وما دارتش. طيب في المرة الأولى لما كانت مسجلة بوابة فصلت، ولما كنت بتقفل الكونتاكت وترجع تدور بتدور تاني طبيعي كان ما فيهاش أي حاجة، بس هي العربية مسجلة مشكلة. وفي المرتين كانت لمبة الزجزاج منورة، يعني العربية فيها عطل المفروض يتعمل. طيب مشكلة بوابة الهواء عرفنا ان هي العربية بتفصل الكونتاكت وبتدورها تاني. طب مشكلة المس فاير بقى لما حصل والعربية ما كانتش عاوزة تدور، كنت انت لما نيجي تدورها دورتها ازاي؟ كلمتهم في التوكيل، قلت لهم انا دلوقتي مش عارف اجيب العربية للتوكيل عشان تتصين. فهم عملوا فهم قالوا لي هتعمل الآتي، هتفك كابل البطارية الأرضي اللي هو السالب الأسود لمدة دقيقة الصبح. كنت العربية طبعا تاني يوم بقى لمدة دقيقة
هتفضل فكه، وبعد كده تروح مركبه تاني، وبعد كده تروح مدور العربية وتفضل مسخنها كأنك هتطلع بيها لمدة 5 دقايق، وبعد كده تتحرك بيها. ده العلاج علشان انت تروح فين؟ تروح مركز الصيانة لو العربية مش شغالة معاك، وانا هوريك الحاجات دي ازاي تعملها. طبعا دي البطارية، والكابل اللي احنا بنفصله هو الكابل ده، الكابل ده اللي هو السالب. عندك سالب وعندك موجب، انت بتفصل السالب تمام لمدة دقيقة. طبعا المسمار ده بيتفك معاك ببيبة 10 او بيبة 8 مش فاكر، بس غالبا بيبة 10 واللي هي الصغيرة دي، بتفكه لمدة دقيقة، وبعد كده بتركبه تاني وتخش تدور على العربية، ان شاء الله هتدور معاك. انت كده بس بتحاول تتعامل مع الكنترول بتاع العربية، عشان العربية بتبقى مسجلة عطل فما بتدورش. فانت لما بتفصل البطارية بتقدر تشغل العربية تاني، وبعد كده بتروح بقى بتظبط الكمبيوتر بتاعها او الكنترول بتاعها في التوكيل. ايه تاني؟ بس هي دي الفكرة. وطبعا لازم طبعا لما بتروح حاول تخلي معاك كود الكاسيت، لان انت لما بتفصل البطارية كود الكاسيت بيفصل، فلازم تدخله الكود من اول وجديد عشان تبتدي العربية تشتغل معاك تاني وتبقى الدنيا تمام. بس ده كان فيديو النهاردة، اتمنى يكون الفيديو فادك، واتمنى تشترك في القناة وتحط لنا لايك وكومنت جميل، وتشير الفيديو لأي حد محتاج المعلومة دي. واشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله في فيديوهات مفيدة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.